B. Donc, des corrections, tu as exercice mécanique de points comme un changement de référentiel. D'accord? Mais on considère la base IJK, donc attachée à un référentiel absolu. Mais كتشوفوا كتبدا عندكم examen ولا مثلا أي exercice باش تفهموا الميكانيك tout simplement لازمكم تعملوا يا إما schéma يا إما تخدموا على معناها تعملوا تسطوا لي مو كلي في الاكزرسيس. داكوغ بالنسبه لهوني باهي عندنا دو ريفيرونس معناها ريفيرونسيل ابسولو اللي هو الغوبير اللي هو او اكس واي زد وعندنا الباز نتاعو وعندنا ريفيرونسيل اخر اللي هو ريلاتيف دونك الريلاتيف اللي هو هذا الباز بالنسبه للغوبير او 1 بي. بالنسبه لهوني لازم تركزوا في الحكايه هذه يبدا عندك في الاو ماهمش نفس لوريجين. داكوغ un point M est assujetti, donc il est de manière fixe, tout simplement, à se déplacer sur une tige T1. معناها عندنا دو تيج لاصقين في بعضهم والتيج هذاك الزوز لي تيج هذوكم لاصقين في ريفيرونسيل اللي هو دو باز اي جي كا. La tige T1 est solidaire au point O1 avec une tige T en rotation autour de l'axe OZ. D'accord? d'angle phi. Donc بالنسبة للفيجور اللي هي هذه دونك اللي هي هذه الفيجور دونك عندنا التيج الأولى اللي هي هذه دونك هذه التيج والتيج الثانية اللي هي هذه لاصقين معناها لي دو او ا وكلهم ماشيين في الاو. بالنسبة للتيج دي 1 est située dans le plan vertical Euro K. Le point O1 est repéré par là, O1, roue, roue, et le mobile M est repéré sur la tige O1M. باهي ياسمين شوف بالنسبة لهني هوني ركز في الحكاية هذه هاي هذه هو قال لك لهنا O1 هنا فهمنا؟ ما قالكش OM O1 فهمنا؟ معناها هذه O1M هذه هذه هي فهمنا؟ دونك هو قال لي في الكيستيون يعني نورمالمون اللي باش نحكيو عليه في الكيستيون سي قال لي دوني ليكسبرسيون دو فيكتور بوزيسيون او ام اللي هو هذا الكل او ام فهمنا؟ معناها اون انتركال لو بوين او 1 داكور ياسمينة؟ ايه فهمتك. Donc, le point B, donc, avec une vitesse constante, le vecteur U fait un angle, donc l'angle, l'alpha, fait un angle donc اللي هو بين الU الفيكتور unitaire et euro. D'accord? هو angle constant. به دونك هو شنو عطاني؟ قال لي هوني قال لي توت لي زيكسبرسيون اللي باش نلقاهم كلهم لازمهم في الباز اورو في كا اللي هي الباز اللي هي شنو الباز سيلندريك. واضحة؟ نعم. به شنو قال لك هوني؟ قال لك étude أول حاجة البارتي الأولى اللي هو étude de la cinématique de point M par calcul direct. بالنسبة لهوني vérifier que la vitesse de rotation égale phi point K. هو قال لي لازم نطلع هذه الاكسبرسيون هذي. كيفاش نطلعوها؟ عندنا اكسبرسيون اسمها اكسبرسيون فيكتوريال. داكوغ؟ اللي هي شكون الاكسبرسيون فيكتوريال؟ قبل ما نبدا في الحكايه هذيك لازمنا شنو نعملوا؟ لازم نعمل ريداكسيون خاصه ب اللي هي الريداكسيون اللي هي شنو؟ اول حاجه لازم نحط لي دو روبير لي دو باز معناها باز الاولى اللي هي اي جي كا اللي هي بالنسبه للغوبير الغوبير اللي هو او اكس واي زد اللي هو غوبير ابسولو. داكوغ يعني فيكس. وبالنسبه للباز الثانيه اللي هي سيلندريك اللي هي اورو او في والكا اللي هي بالنسبه للغوبير O1 X1 Y1 Z. هذا غوبير relative.
داكوغ. بالنسبه لهذا معناها اون موفمون يتحرك. بالنسبه لهوني شنو قلنا؟ قلنا الاو ام، او ام هي شنو؟ اللي هي رو دو تي ديبون دو طون، اورو اي او هذا او او، والاو ام هي V0 T U. هو شنو قال لي في الاكزرسيس؟ قال لي لازمها تو لي زيكسبرسيون كلهم لازم يكونوا في الباز سيلندريك. داكوغ. هو شنو قال؟ وي هذيك راهي او مش او او. اي بيان سور، ما خاطر قبيله كتبتها هنا او 1. داكوغ. Donc, هذا vecteur, هذا U هو vecteur unitaire fait un angle alpha avec le vecteur ORO. D'accord? B. Donc, إذا شنو نحكيو؟ قال لك أنت vérifier que la vitesse de rotation égale phi point K. لازم نفرق بين repère absolu و repère relatif. Donc, كيفاش نعمل؟ كي نقولوا dérivé de I par rapport au temps، بالنسبة للربير نتاعها هي راه معناها في الفامي نتاعها. D'accord? Égal dérivé de J par rapport au temps. Le repère interne, le repère fixe, l'absolu. Dérivé de K par rapport au temps égale vecteur nul. Mais, معناها هذه في الباز اللي هو de repère O معناها O X Y. D'accord? Y Z. معناها في الربير absolu. Mais راهو معناها كي تبدا الديريفي دو اي بارابور او طون في الريبير مثلا R1، في الريبير R1 ديفيرون دو زيرو، معناها ماهيش نو، خاطر ماهيش في الريبير نتاعها هي، مش في الباز نتاعها هي. مي ديريفي دو او بارابور او طون في الريبير R1 ايجال ديريفي دو او في في الريبير نتاعها هي R1 dérivé de K par rapport au temps بالنسبة للريبير R1 راهي نول. وقتاش؟ في الباز اورو او في والكا. داكوغ. هذايا في الريبير R1 معناها في الريلاتيف معناها خاصين بها هي. اما كي تبدا في الريبير R معناها dérivé de اورو par rapport au temps في الريبير R راهو ديفيرون دو زيرو، معناها لازمنا نفرقوا بين ريبير ريلاتيف وريبير ابسولو. اللي يبدا واحد ماهوش فاهم يقول لي. داكوغ. ب نرجعوا لهوني الفيتيس اللي قال لي عليها الفيتيس. دونك اللي هوني فما اكسبرسيون فيكتوريال اللي هي شنو؟ القاعده اون كا جينيرال اللي هي ديريفي دو ا فيكتور بارابور ريبير مثلا absolu égale dérivé de A par rapport au temps في le repère relatif plus oméga de R1 par rapport à R vectoriel A. هذه الاكسبرسيون اللي هي باش نخدم بها، هذه اسمها اكسبرسيون فيكتوريال. داكوغ. هذه باش نخدم بها باش نعوض الA هذه، باش نعوض الA هذه باش هو شنو قال لي؟ قال لي راهو لازم يلوج على الفيريفي انه تبدا الاوميغا لازمها تكون في بوان كا. به نحطو بشوي بشوي. دونك شنو باش نعمل؟ دونك باش نعوض انا شاف الA باش نعوضها بالاورو. داكوغ. اللي هي في الريبير ار. قلنا في الريبير R1 راهي زيرو، اما في الريبير R عندها اكسبرسيون اللي هي هذه اللي هي on applique اللي هي euro sur dt de R1 plus oméga de R1 vectoriel معناها R1 par rapport au référentiel absolu vectoriel euro. داكوغ. واضحة؟ بالنسبة لهوني شنو لاحظنا هوني؟ لاحظنا انه الاكسبرسيون هذيا ايجال زيرو. علاش؟ خاطر في الريبير نتاعها هي في الريبير سيلندريك. دونك شنو تقعد لينا؟
dérivé de euro par rapport au temps, par rapport R, le référentiel absolu, égale oméga de R1 vectoriel R par rapport vectoriel euro. ب نحن توا بشوي بشوي هو كيفاش نطلعوها نحن توا هذه الاكسبرسيون هذه الاكسبرسيون هذه كيفاش نطلعوها اللي هي شنو كيف نعملوا نحن غوبير واضحه هذا الاي وهذا الجي زاده شنو اخر انه الاورو وين موجوده الاورو حسب الاكسبرسيون هذه حسب الشيما اورو موجوده بين شنو وشنو اورو موجوده بين الاي والجي داكوغ بين الاي والجي ها هاي هذه الاورو ها هاي داكوغ والاوفي ها هاي الاوفي شو كيفاش نخدمهم انا تاع اللي هو هاك هنا ها هو هذا اورو وهذا هاكا لازم يكون بيربنديكولير او في لازم نتعلموا انه نحن نخدموا بالشيما باش نفهموا رواحنا داكوغ الانجل اللي هو هذا انجل في هذا انجل في دونك هذه زاده انجل في داكوغ هذه باش نعملها بروجيكسيون معناها الاورو شفت الاورو هذايا هذه باش نعملها بروجيكسيون على الاي والبروجيكسيون على الجي دونك هذه الفي هي بيتها الفي هذه داكوغ دونك ديريفي دو بارابور او طون دو كوا اورو هي شنو هاي اورو هي شنو هذه شنو représente quoi représente cosinus de phi suivant i plus شنو هذه représente sinus phi j مش نعوضها هوني بالاورو هذايا باش نعوضها في الاكسبرسيون هذايا دونك كوسينوس في suivant i plus sinus phi suivant j داكوغ هذا كله في الغوبير r داكوغ égal oméga de r1 par rapport référence absolue vectorielle euro داكوغ باش نعملها انا توا الديريفي الكوسينوس باش نعملها الديريفي شوف هذا شنو نعطيكم astuce هذا شنو donc dérivé par rapport au temps de cosinus phi هي شنو on intercale l'angle phi معناها dérivé de cosinus phi par rapport des phi sur dt فهمنا اللي هي شنو هذه الديريفي تاع الكوسينوس هي شنو هي موان سينوس في فوا في بوان هذه باش نعوضها بالفي بوان داكوغ وين شنو هوني تقعد لنا هوني ها هو ديريفي اللي هي لهنا موان في بوان سينوس في بلس شنو ديريفي تاع سينوس كيما قبيله كيما عملنا هوني تو dérivé par rapport au temps de sinus phi اللي هي intercale des phi هي sinus phi des phi sur dt الديريفي تاع السينوس هي cosinus phi في بوان معناها هنا فما في بوان cosinus phi égale oméga R1 par rapport à R vectoriel euro فهمنا بشوي بشوي خاطر في الميكانيك راهو مع قد ما تخدم قد معناها تبدا فما غلطه يمشي معاك كله غلط حتى تبدا ريداكسيون صحيحه داكوغ بي دونك هنا في بوان اللي هي شنو موان سينوس في بلس كوسينوس في ايجال اوميغا دو R1 par rapport à R vectoriel euro هذه شنو هذه الاكسبرسيون هذه شنو الاكسبرسيون هذه هي تو سامبلومون كيف نعملها انا هذه البروجيكسيون نعملها بروجيكسيون هوني ها هي هذا شنو كتبدا لك انت هوني او في هي شنو هذه هاي هذه انجل وهذه انجل في هذه موان سينوس في بلس كوسينوس في داكوغ
cosinus هذه suivant I وهذه suivant J. Donc هذيك كلها E phi tout simplement. D'accord? هذه l'expression كلها E phi. خلينا نزيد page. bien. Donc هوني وقلنا شنو هو؟ وقلنا في point E phi égale oméga de R1 par rapport à R vectoriel euro. ب هوني توا هذه توا انا باش نحطها كيما الاكسبرسيون هذايا كيما معناها بالفيكتوريال اورو هي شنو؟ اورو او في والكا. دونك اورو هي شنو اورو؟ اللي هي تو سامبلومون او في فيكتوريال معناها باردون او في هذايا. دونك او في هي شنو؟ هي كا فيكتوريال اورو. دونك في بوان دو كوا؟ de K vectoriel euro égale oméga de R1 par rapport à R vectoriel euro. D'accord? هوني توا في point K vectoriel euro égale oméga de R1 par rapport à R, le vecteur de rotation, vectoriel euro. Qui va نعمل par identification. Donc par identification اللي هو شنو؟ عندنا هذه l'expression هذه هي بيدها هي اوميغا. Donc d'où tout simplement d'où oméga de R1 par rapport à R égale phi point K. Ah, l'expression. Est-ce que ça va, Yasmina? اي سواء. عرفتها توا كيفاش تخدمها كي يجيك. داكور. اما طويله برشا تحس. هذاك عملت هيك معناها ريداكسيون نورمالمون هكا فهمتني؟ داكور. معناها انت كان مثلا يا اما شفتها هون يا اما ما تنجمش مش لازم تعمل بروجيكسيون. كان انت معناها سافا في الكوردوني سيلندريك في البارتي الاولى الشابيتر الاولاني شابيتر 0 اللي هي الديريفي دو اورو par rapport au temps هي الديريفي دو اورو par rapport défi sur dt. هذه شنو هو هذه؟ هذه tout simplement هذه او في. فهمنا؟ هذه او في وهذه في بوان. شفت؟ كيما قبيله كيما عملت. كان انت باش تربح الوقت معناها. فهمتني؟ اللي هي هكا. هذه استوس. باهي سافا لحد الان؟ اي سواء. Très bien. باهي توا قال لك exprimer U en fonction de ρ, K et l'angle alpha. هذوما حاجات سهله بسيطه. دونك انا حنشوفوا الU اللي هي هذه وين موجوده الU. هو قال لي الU معناها باش ناخذ هذه شفتها هذه اللي هي Z. داكور. وفي الاورو هي هذه. فهمنا؟ دونك انا كيف نعاود نصور. دونك شنو نعمل له هوني K هنا هذه اورو K ونهنا هذه U. فما انجل الفا هو انجل الفا اللي هو بيدو تو سامبلومون الفا اللي هو هذا. داكوغ. دونك U هي شنو الU؟ الU هي كوسينوس في كوسينوس الفا اورو بلس سينوس الفا كا. داكوغ. واضحه؟ به بالنسبه لهولي طلعناها الاكسبرسيون سافا مريقل. به دونك هوني donner l'expression du vecteur position OM. به OM نمشيو بشوي بشويه ما نزربوش. شنو قال لي؟ شيما عندي به. دونك هوني بالنسبه للأو ام
اللي هو هذا الاو ام. اللي هو هذا. داكوغ. بالنسبه للاو ام، دونك اول حاجه لازمني نطلع شنو؟ لازمني نطلع اللي هو او ان ام. هو شنو او ان ام؟ اللي هو في 0 تي يو، اللي هي في 0 تي دو كوسينوس الفا اورو بلس سينوس الفا كا. دونك هوني لهنا معناها نخليوها الاو ام. توا بالنسبه للاو ام، الاو ام اللي هو شنو؟ اون انتركال بوان او ان. اها. دونك او ام هي شنو؟ هو او ان بلس او ان ام. عندي الاو ان عطاها لي اللي هي رو دو بون دو طون euro plus V0 de T cosinus alpha euro plus V0T sinus alpha de K. D'accord? اللي هي شنو هوني؟ دونك نحطوا كلهم معناها suivant euro, donc ρ de T plus V0T cosinus alpha de euro plus V0T sinus alpha K. D'accord? عرفت من غلطك ياسمينة؟ اي ما ركزتش مع الواحد، انا البوان. حطيت الاو ان على اساس او. اي انت نسيتها هوني، هذه ما ركزتش معاها. فهمت؟ نسيتها البارتي هذه ليكسبرسيون هذا. فهمت؟ خدمت هذه او ام اللي هي او ام تو سامبلومون. فهمتني؟ ورد بالك من الحكايات هذوما. داكوغ؟ فهمنا؟ باهي. دونك ليكسبرسيون هذه donc déterminer la vitesse absolue. Donc vitesse absolue معناها باش نعمل dérivé de OM tout simplement. D'accord? معناها هوني V de M لازم نكتب l'expression M par rapport la référence absolue dérivé de OM sur dt par rapport à R. نركز بشوي بشوي. أنا عندي l'expression تاعي. l'expression OM اللي هي هذه. نهزها معايا. donc هاي OM. ب هنا dérivé de quoi? Dérivé de ρ de t plus V0 de t cosinus alpha de quoi? Euro plus V0 de t sinus alpha de K. واضحة؟ هذه في الغبار R. ديما لازم نحطهم الاكسبرسيون هذوما. داكوغ؟ ب هنا بشوي بشوي. دونك انت V de A de M par rapport à R إيجال. هوني بالنسبة لهوني نمشيو بشوي بشوي. هذه ديبون دو طون. معناها هذه A، هذه هذوما كونستانت، هذه كونستانت وهذه ألفا كونستانت. واضحة؟ داكوغ؟ لهنا dérivé معناها dérivé par rapport au temps de ρ de t par rapport à R plus dérivé de quoi? Dérivé de V0 de t cosinus alpha par rapport la référence plus شنو عندنا هنا plus هذه l'expression تاع الأورو. صحيح très bien. اللي هي هنا l'expression هذه كلها ρ de t plus V0 de t cosinus alpha de dérivé de euro sur dt plus شنو؟ plus لهنا كلهم هذه كلها لهنا فيكس. فهمنا؟ كونستانت معناها عندي V0 de t V0 de sinus alpha وديريفي دو كا بارابور او طون بالنسبه للريفيرونس ار 0. دونك تقعد لنا هكا. داكوغ؟ هذه سويفون كا. واضحه؟ لحد الان سافا.
باهي هوني تو رو بوان مش بالله سامحني. وي في ذاك السطر وين كتبت ديريفي لوغو الكل مش ناقص اليورو ما كتبتيش انتي. لهنا اي وي لهنا فما لهنا اورو باهي خلينا نفسخها هذي هنا بلس اورو داكوغ سافا. وحتى في الاخر من بعد في زيرو سينوس الفا ليه كا زاد حتى السينوس نورمالمون نعملوا لها ديريفي. ليه ما هو خاطر هذه سينوس الفا هي كونستانت حاجه كونستانت هذه كونستانت وهذه كونستانت سافا فهمتها؟ اي فهمتك. اي رد بالك هو قال لك لونجل الفا كونستانت به هنا رو دو تي معناها رو بوان دو تي بلس في زيرو كوسينوس الفا suivant euro plus رو دو تي plus v0 de t cosinus alpha. هون شنو قلت انا هون الاكسبرسيون هذي هون انتركال هو شنو هوني هيا اللي هي dérivée de euro دي في sur dt d'accord plus v0 sinus alpha de k. واضحه؟ هوني توا كيف نعاود الاكسبرسيون هذه كلها نعاود الاكسبرسيون هذه كلها دونك هوني باش تعاود لينا شنو باهي لهنا شنو هوني تولي لنا شنو تولي لنا في بوان دو في داكوغ سويفون كا هات لهنا داكوغ معناها عندنا اكسبرسيون عندنا الفي دو ا suivant EU, EFI et K. B, ça va لحد الآن؟ اي سافا. Très bien. B. بالنسبة لهوني déterminer l'accélération absolue معناها نحن بالنسبة لهوني gamma de M par rapport à R égale dérivée de V de A par rapport au temps par rapport à la référence absolue. اللي هي شنو؟ l'expression تاع الفيتيس نهزها هني هذي ب هوني بالنسبة لهوني هاكا شنو عندنا تو؟ عندنا كل واحدة بنعملها الديريفي نتاعها اها هذي نعملها الديريفي من الاول ومن بعد نعمل الديريفي نتاع الاورو داكوغ سافا هذوما شنو عندنا داكوغ سافا هوني اي باهي لحد الان سافا باهي عندك هنا اول حاجه رو دو بوان دو تي خاطر عملت ديريفي دو رو سافا بلس لهنا شوف هنا عندنا هذه في زيرو كوسينوس الفا الديريفي نتاعها زيرو فهمتني الديريفي نتاعها زيرو معناها تقعد لنا اورو داكوغ مانيش نضرب سافا اي سافا بلس لهنا بلس شنو عندك هنا هذه كلها نعاود نكتبها اللي هي رو بوان دو تي بلس في زيرو كوسينوس الفا دو كوا هوني الديريفي دو اورو لهنا ما قلنا الديريفي دو اورو بارابور او طون اللي هي في بوان او في سهله معناها نعاود نكتبها في بوان او في تو سامبلومون داكوغ لحد الان سافا اي سافا. تري بيان بلس هذه توا في زيرو سينوس الفا لهنا بالنسبه لهنا سافا ما توا نمشيو لهذه الاكسبرسيون هذايا توا بلس لهنا رو دو تي لهنا عندي رو بوان دو تي بلس في زيرو كوسينوس الفا خاطر الديريفي نتاع في زيرو دو تي كوسينوس الفا هي في زيرو كوسينوس الفا
فوا شنو هذه كلها فوا هذه في بوان او في داكوغ. هذه كانها ا بي سي واضحه. نعاود نكتبها ليكسبرسيون هذه نكتبها هي بيدها رو دو تي بلس في زيرو دو تي كوسينوس الفا دو كوا دو في دو بوان. عملت الديريفي نتاع هذايا ونعاود نكتب او في. من بعد نعاود نكتب ليكسبرسيون هي بيدها رو دو تي بلس في زيرو دو تي كوسينوس الفا دو شكون دو في بوان شنو او في. الديريفي نتاع الاو في هي شنو؟ لهنا الديريفي نتاع الاو في لهنا بالنسبه لهوني اللي هي شنو؟ اها الديريفي هنا كيف نحل البارونتيز هي الديريفي دو او في بارابور او طون اللي هي الديريفي دو او في دي في سور دي تي داكوغ. اللي هي شكونها ليكسبرسيون هذايا شكونها؟ اللي هي تو سامبلومون اللي هي في موان في بوان اللي هي هذه في بوان رو تو سامبلومون. فهمنا؟ واضحه؟ تولي لنا هنا بلس تولي لنا هنا ها نكتبها هوني بلس لا مش بلس فوا هنا فوا موان في بوان او في اورو. داكوغ لحد الان سافا؟ اي تري بيان. بي دونك هوني نعاود نزيدو توا باش نلموهم توا. بالنسبه لهوني سافا توا نعمل الديريفي نتاع شكونها. الديريفي نتاع هذه راهي زيرو داكوغ. عندي اكسبرسيون معناها واحده اون فونكسيون معناها سويفون اورو وسويفون او في داكوغ. باهي توا باش نحطهم توا الجاما دو ام معناها اكسيراسيون اللي هي شكونها الاكسيراسيون اللي هي تو سامبلومون دقيقه بركه هكا نعملوها اون فونكسيون. هي شنو عندي اون فونكسيون دو اورو. هاي يعني اون فونكسيون دو اورو عندي ليكسبرسيون هذايا وعندي ليكسبرسيون نزيدو نشوفو فماش اكسبرسيون اخرى. عندي اكسبرسيون هذايا زاده هذي هاي واضحه. دونك هوني اللي ماهوش فاهم حاجه يقول لي داكوغ. هذه كلها ريفيزيون راك. به شنو نكتبو توا؟ نكتبو توا الرو دو تي موان شنو موان عندي رو دو تي لهنا رو بوان هنا هاي رو بوان رو دو بوان هكا موان رو دو هكا بلس في زيرو دو تي كوسينوس الفا. عندي شنو اخر؟ عندي هوني شو عندي هنا في بوان وعندي هنا في بوان معناها في بوان او كاري داكوغ. هذه سويفون اورو. بي تو باش نعملو فونكسيون معناها سويفون شكون؟ سويفون او في هاي هذه وشنو اخر؟ وهذه وعندي هذه هاي معناها لي زيكسبرسيون كلها. شنو عندي هنا نشوفها هنا رو بوان عندي هذه في بوان وعندي حاجه اخرى اللي هي كيف هي اللي هي هذه هاي معناها دو فوا. فهمتني؟ ولينا هنا دو فوا رو بوان دو تي بلس في زيرو كوسينوس الفا لحد الان صافا مركزين؟ اي مادام فما طفل سألك قال لك مادام فما انغوديسترومون بعد خاطر باللي خاطر جي ما حاسبو. اي فما انغوديسترومون بس انا خايفه على خاطر البلان تاع ستيلو
باهي سي بون. دونك قولي شنو هو V0 tout simplement عندي لهنا V0 1000. قالك ستيلو قال لك مانيش باش نكتب سي بي سو كوسينوس الفا دو كوا. هنا عندي ها في بوان